بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. وصلنا الآن لتمرين جديد من تمارين درس لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. والمعطيات ديالو كتقول une onde rectiligne de fréquence n est égale à 50 Hz écrit à la surface de l'eau d'une cuve à onde. La figure ci-contre représente une coupe verticale de la surface de l'eau à l'instant T1. إذا l'instant T1 هنا ما عطاوهالناش. إذا l'instant فاش عطاونا هاد لا كوب ديال المية دو بروباغاسيون ما حددوهاش، وبالتالي ما نقدروش نستعملوها باش نحسبوا لا فيتاس دو بروباغاسيون بحال اللي شفنا في التمارين ديال الدرس السابق. لا كيسيون 1 قالك لوند ايتيل لونجيتودينال او ترانسفيرسال. باش نحددو واش لوند ترانسفيرسال ولا لونجيتودينال غادي نشوفو لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. إذا هنا لوند سو بروباج دون اون ديريكسيون اوريزونتال كتبع الخط هذا، إذا se propage horizontalement. إلا خدينا مثلا لو بوان اف توصل لا لوند غادي تتحرك فيغ لو بوي فيغ لو با، ومن بعد ترجع لا بوزيسيون ديكيليبر ديالها، إذا سو ديبلاس فيرتيكال. إذا لا ديريكسيون دو بروباغاسيون ولا ديريكسيون دو ديفورماسيون سون بيربونديكولار، وبالتالي لوند اي ترانسفيرسال. لوند اي ترانسفيرسال car la direction de propagation est perpendiculaire à la direction de déformation. La question suivante. Déterminer l'amplitude, de l'onde, sa longueur d'onde, la longueur d'onde est lambda, et sa célérité ou la célérité. Nous avons la fréquence, on a l'aspect de milieu de propagation, ou la coupe de l'aspect de milieu de propagation. إذا من هاد الكورب هادي نقدرو نحددو لا لونغور دوند لوندا. إذا لوندا هي لا ديستونس أونتخ دو بوان كونسيكوتيف أون نوميمتر فيبراتوار. إذا يا إما ناخدو هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا، يا إما ناخدو لا ديستونس ما بين فالور هنا. وعندنا هنا ليشيل ها هو عندنا دو كارو هي 1 سنتيمتر. إذا لوندا هي 4 كارو، يعني غيكون فيها هي 2 سنتيمتر. بالنسبة للأمبليتود، شنو هي لومبليتود؟ لومبليتود هي لا ديستونس ماكسيمال اللي كتبعد بها لو بوان على ليطا فيبراسيون ليطا ديكيليبر ديالها. إذا يعني فاش كتكون لو بوان في ليطا دو ديفورماسيون ماكسيمال، إذا ها ليطا مثلا هنا لو بوان كتكون هنا، هذه هي البوزيسيون ديكيليبر ديالها. إذا هنا هذه هي أكبر مسافة كتبعد بها على لا بوزيسيون ديكيليبر ديالها، غتكون هي لومبليتود، كنسميوها لومبليتود. إذا هنا عندنا ان كارو، وبما أن ليشيل دو كارو 1 سنتيمتر، إذا لومبليتود غتكون هي 0.5 سنتيمتر. نمشيو لعند لا كيسيون 2. إذا قلنا دابخي لا كورب قلنا إذا لومبليتود غادي نرمزولها ب أ، أ هي 0.5 سنتيمتر، هادي لومبليتود. لوندا لا لونغور دوند قلنا هي 2 سنتيمتر. قلنا في calcul de V. إذا V est égal à lambda fois N. إذا lambda هي 2 سنتيمتر غنحولوها 2 10 moins 2، ولا فريكونس عندنا هي 50 هرتز. إذا 50 هرتز هي غتجينا هي 1 متر سكوند موان 1. إذا هذه هي الفيتاس دو بروباغاسيون. La question suivante. Sachant que la source S a commencé à vibrer à l'instant T égale 0, calculez l'instant T1. إذا هنا غنديرو العكس ديال داكشي اللي كنا كنديروه في التمارين ديال الدرس السابق، كانوا كيعطيونا لاسبي دو ميديو دو بروباغاسيون في واحد لانستون معروفة، كنقدروا نحددو حنا ديك الساعات بها لا فيتاس. كنشوفو لوند فين وصلات، كنحددو لا ديستونس اللي قطعتها، وكناخدو لا ديغري ما بين لانستون اللي خداو فيها لاسبي دو ميليو و لانستون تي 0، وكنحسبو لا فيتاس. دابا غنديرو العكس، عندنا لا فيتاس وعندنا فين وصلت لوند. إذا لوند وصلت لهاد لو بوان اف، إذا لوند قطعت لا ديستونس اس اف في لانستون تي 1 موان تي 0، نقدرو نحددو في. نديرو هنايا قلنا ا تي est égal 0، لوند كانت او بوان اس في لانستون تي 1 هي اللي كنبحثو عليها، لوند وصلت لو بوان اف. دونك في est égal à SF sur T1 moins SF sur T1 moins T
0. Donc T1 moins T0 est égal à SF sur V. Donc T1 غتساوي SF sur V plus T0. Dans l'application numérique, T1 غتجينا هي la distance SF ناخدوها من لا courbe في حسبناها هي 1 متر par seconde و T0 هي 0. إذا نمشيو لعند لا courbe ديالنا ونحسبو la distance SF. إذا كل دو كارو 1 سنتيمتر. 1 2 3 4 5. إذا 5 سنتيمتر. إذا 5 10 moins 2. Donc T1 est égal à 0,05 secondes. La question suivante. On considère un point M tel que la distance SM est égale à 7 cm. Comparer le moment de S et M. إذا سهلة هذه. عندنا la distance ما بين les deux points وعندنا l'onda. نقدروا نديروا la comparaison بكل سهولة. On a la distance SM est égale à 7 cm. L'onda لقيناها هي 2 cm. Donc SM sur l'onda غتجينا هي 7 sur 2. إذا نطلعو l'onda الفوق غتجينا SM est égal à 7 fois l'onda sur 2. إذا جاتنا هنايا SM هي 7 يعني un nombre entier impair fois la moitié de l'onda. وهذا كيعني بأن S et M sont en opposition de phase. En opposition de phase. Sur la question suivante. Tracer la courbe YM de T. L'élongation de le point M en fonction de T. Représenter les variations de l'élongation de M en fonction du temps. مزيان إذا قلنا باش نرسمو l'élongation d'un point en fonction du temps. أول حاجة خصنا نحدو اللحظة فاش تحركات لو غوطاغ بينها وبين لو بوان اس، ومن بعد نعرفو لو بوان اس أول مرة تحركات فين تحركات، واش فيغ لو ولا فيغ لو با. إذا يا إما يعطوها لنا صراحة في لاكور في لي دوني، يا إما يكون عندنا لاسبي دو موني دو بروباغاسيون. إذا مشينا لاسبي دو موني دو بروباغاسيون بغينا نعرفو لو بوان ام أول مرة تحركات واش تحرك، لو بوان اس أول مرة تحركات واش تحركات فيغ لو ولا فيغ لو با، غنمشيو لو فرون دوند هنا وغنشوفو واش لا ديفورماسيون كاينه فيغ لو ولا فيغ لو با. اذا كيبان بان لا ديفورماسيون كاينه فيغ لو، اذا اول مره تحركات لا سورس تحركات فيغ لو. اذا صافي دابا غادي نمشيو نديرو لا ريبريزونطاسيون ديال اي ام دو تي. اذا اول حاجه قلنا نحدو لو غوطاغ، اذا اول حاجه نحدو طو ما بين لو بوان اس و ام. اذا غتجينا هي لا ديستونس اس ام سور في. اذا لا ديستونس اس ام عطاوها لنا هي 7 سنتيمتر، اذا 7 10 موان 2 سور في. في هي 1 غتجينا هي 0,07 سكوند. شحال قبيله شفنا لا بيريود؟ لا بيريود لقيناها هي محسبناهاش، إذا 0,05 ياك. إذا من بعد غادي نشوفو لا بيريود تي شحال هي. إذا تي est égal à 1 sur n est égal à 1 sur 50 غتجينا هي 0,02. إذا هاد الطو ما بين اس و ام غيكون هو 3 بيريود ونص، 3.5 تي، 3 ديال بيريود إدمي. مزيان. إذا الآن نمشيو ندرجو لي زاكس ديالنا. هذا لاكس ديال لو طون، وهنا لومبليتود اكغيك دو بوان ام فونكسيون. اذا باش نمثلو غادي ناخدو هنا. اذا هذه هي التي ديال البيريود الاول، هذه 2 تي، هذه البيريود الثالثه، هذه 4 تي، 5 تي. اذا 3.5 تي غتكون هي هذه 3.5 تي.
اذا هذه هي اللحظه اللي داك لو بوين غتبدا تحرك فيه. اذا في هاد المرحله الاولى لو بوين ما تكون اوروبو، غتبقى اوروبو، غتبقى غاديه اوروبو. اذا لو بوين غتبقى اوروبو حتى لانستون 3.5 تي. اذا قلنا فين غتحرك اول مره، مشينا شفنا في لا كورب اللي عطاونا في المعطيات، لقينا بان لو فروندوند لا بيرتورباسيون كاينه فيغ لو. اذا فهمنا بان لو بوين اس اول مره تحركات فيغ لو. اذا حتى حنا حتى لو بوين ام فاش غتوصلها لوند غادي تحرك فيغ لو هاكا. اذا هذه هي لونغاسيون لا فارياسيون دو لونغاسيون دو بوين ام اون فونكسيون دو تي. ياه شوفوا لا كيسيون سويفونت. قالك représenter une coupe verticale، يعني عطاو واحد الشكل بحال اللي عطاو لاسبي دو لا سيرفاس دو لو ا لانستون تي 2 كتساوي 6.5 10 موان 2 سكوند. اذا هنا يكفي اننا نعرفوا لوند في هذه اللحظه هذه فين وصلت، لان في لانستون تي 1 وصلت لهنا لو بوين اف. اذا في لانستون 6.5 10 موان 2 سكوند فين غتكون وصلت. اذا هنا نقدروا نمشيو نحددوا هاد لانستون تي 2 فين وصلت لوند. اذا قلنا V est égal à SF prime sur T2 moins T0. Donc SF prime va se connaître V facteur de T2 moins T0. Donc V هي حسبناها 1 متر par seconde facteur ديال 6.5 10 moins 2 moins 0. غادينا هي 6.5 10 moins 2 متر، يعني هي 6.5 سنتيمتر. إذا لا ديستونس اس اف بريم قطعت اون ديستونس كتساوي 6.5 سنتيمتر. هاد 6.5 سنتيمتر هي 3 لوندا، لأن لوندا هي 2، لوندا هي 2 سنتيمتر. إذا هاد 6.5 إذا لوندا هي 2.5 هي 2 سنتيمتر. لوندا سور 4 هو 0.5 سنتيمتر، الربع ديال لوندا يكون هو 0.5 سنتيمتر. إذا هاد 6.5 سنتيمتر راه هي 3 لوندا زائد لوندا سور 4. إذا لاسبي دو مونيو دو بروباغاسيون كي غيكون في هاد لانستون هادي غديرو هكا. إذا غتصوبو هكا لو فروندون، إذا اف بريم هي هادي، إذا أول مرة تحركات فيغ لو. لا لونغور دوند الثانية هي هادي، إذا ها جوج لوندا، ها 3 لوندا. إذا اللوندا عندنا هي هادي، إذا هادي هي لوندا. إذا هنا هذا لوندا على جوج. إذا إلا قسمنا هنا هاد لابارتي هادي غتكون هي لوندا سور 4. إذا هنا غتكون دايرة هكا، تكون غير 4 لوندا. إذا لا سورس هادي هكا دايرة. إذا هادي هي لو بوان اس، وهادي اللي درت هنا غنديرها هنا بالأحمر. هادي هذا راه هو داك لا لام فيبغونت هي هادي، وما لا كورد ليكستريميتي د لا كورد هي هاد لو بوان اس. إذا لاسبي د لا كورد غيكون هو هذا. باش تكونوا لنا 3 لوندا، إذا ها لوندا الأولى من هنا لهنا، ها لوندا الثانية، ها لوندا الثالثة. وكنبداو لا ريبريزونطاسيون من الجهة ديال لو فروندوند، ما كنبداوش من حدا لا سورس، كنبداو من لو فروندوند وكنشوفو فين ما وقفات داك الطول ديال لا بارتي افيكتي بار لوند، تما تكون لا سورس، يا اما تكون في بوزيسيون ديكيليبر، يا اما الفوق يا اما لتحت. المهم كنشوفو حنا فين ما جات. هنا 3 لوندا بلس لوندا سور 4 جات، عطاتنا بان لا سورس في هاد اللحظة غتكون هنا فوق.